بزاف ديال الناس كيسولوا دابا فين مشى عرض ديال النجمة 6 ب 30 درهم. الحقيقة هي ان هذا العرض مازال ما ترجعش حتى الان، وهذا اللي خلق جدل كبير بين المستخدمين. حاليا كاين غير عرض ديال النجمة 6 ب 50 درهم اللي كتعطيك illimité زائد ساعة ديال المكالمة في الشهر، ولكن هذا الشيء ماشي هو نفس العرض اللي كان قبل، حيت العرض ديال 30 درهم القديم كان مخصص غير لمواقع التواصل الاجتماعي بحال واتساب، فيسبوك وانستغرام، وبدون يوتيوب او التصفح في جوجل. ورغم ذلك كان كيبقى مناسب لعدد كبير من الناس، وغيابه خلى بزاف ديال المستخدمين يطرحوا تساؤلات. وفي نفس الوقت كنلاحظوا أن أسعار الانترنت في المغرب ما زالت مرتفعة مقارنة مع دول أخرى اللي كتوفر خدمات أفضل بأثمنة أقل، وهذا الشيء كامل كيخلي الناس يفكروا في بدائل أو حتى في المقاطعة كحل. شنو بالكم، ما هو الأفضل، 30 درهم أو لا 50 درهم؟ خليونا التعليق ديالكم.